Tu sais, Maya, quand j'ai envie de m'engager dans une relation, je regarde un de tes rêves et ça y est, j'ai plus envie. J'aime trop. Tu dis ça, c'est la vérité aujourd'hui, il n'y a plus d'hommes. ما يدويلنا على الرجال اللي ما عنده حتى طموح في الحياة داك خصك تسدي عليه. هذاك لو كان انت عندك شوية ديال الطموح غيحيدوا ليك. ما ترافقوش مع الناس اللي ما عندهمش الطموح، ما ترافقوش مع الناس اللي فيهم غير بلا بلا وما كيديروا والو، ما ترافقوش مع الناس اللي ديبريمي، ما ترافقيش مع شي واحد يطيح لك ربيب ودنيك بالشكاوي وبالكريديات وبمقودة عليه. غتولي حتى انت مقودة عليك، وغتولي حتى انت مريضة في جنابك، وغتولي مريضة في عظامك، وغيحيد لك لونفي دو فير ديك الاحلام ديالك كلها غادي يمسحها لك. غتجي تلقاي راسك واحد النهار tu ne sais même pas كيفاش tu as oublié tes rêves. ردوا بقى هذه اللي قلتها لكم دابا وحق الله العظيم. الى سي ان كونساي اون اور. هذا لو كونساي اون اور. ما ترافقوش مع بنادم اللي قل منك، ما ترافقيش مع بنادم اللي فيه بلا بلا بزاف وما ما كي اكتيفيش، ما ترافقيش مع بنادم اللي مهموم. مهموم ماشي يغني على مو، ما يجيش يغني عليك تيطيح لك ربي بودنيك ويتقلك بلي زوند نيجاتيف. ما ترافقيش مع داك اللي كيبقى يهضر لك عندي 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 وما مبين لك والو، وجاي في طاكسي ولا عنده طوموبيل ديال 20 مليون وقال لك وي موا الفلوس واش في سا جو. انا شوفي دوزت شحال دوزت ديال الفلوس. Malika, écoute, écoute, écoute. Aujourd'hui, je ne suis plus dans la vision de ramasser de l'argent. Moi, il y a 2 ans, j'étais à 5 millions de dirhams sur mon compte. Tu peux vérifier, hein, tu peux demander. Tu peux demander. على أساس ما عرفتش شكون غتسولي. غتسولي الديتيكتيف بريفي اللي صحيبي. بلا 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 بلا. هو داير كاس كوليكسيون، ولا داير سواتش، ولا داير مايكل كورس. خويا اللي مدوز 500 مليون كيكون عنده شارج ديال 500 مليون. ولا ديال 200 مليون كيكون باين عليك الخير ديال 500 مليون وديال 200 مليون. واش انت مدوز 200 مليون ما عندك حتى دار، ما عندك حتى بارطما؟ واش مدوز 200 مليون ما شاط عليك حتى طعموبيل؟ واش دوزتي 200 مليون وما شاط عليك حتى مكانه رولكس، ما شاط عليك حتى شي مكانه ديال 10 15؟ ما فهمتش انت كي درتي لها. ها انا لا افهم. لان اللي مدوز الفلوس كيبانوا لك دي ديتاي ديال الفلوس. ديال فايت مدوز الخير حكا راه غير وقع عليه شي مشكل. تردوا البال بلا بلا، ماشي اللي قالها لك شي واحد اللي قال لك شي استواغ تيقي. فيت اتونسيون مع من كتضيعوا الوقت. نضيع شي نقول لك ضيعي الوقت مع شي واحد كيقتل بالضحك. وي او موا غتشبعي ضحك. حقير فقير حمار تو سكو تو، ولكن كتموتي بالضحك سي ديجا بيان. ولكن عيني ميزاني ما نفوتش معاه واحد الحدود. بروفيت داك الضحك وجمعي وطوي. طمعي. خليه يبقى يجبد جميع النكت اللي حافظ من 2008، يجبد لك جميع لي زيستوار دغول. تحرمي تدوز حكا وقع ليه هادي كاكا كاكا بالضحك وجمعي وطوي. يلا يبقاو ديما حنا اللي نقول. ما فهمتش واش ديما تدق فينا حنا؟ ما شنو اهم، الحب او المال؟ المال بيان سور. عرفتي الحب بلا مال غتسمي ضيعت الوقت، لان غيجي واحد النهار غيبان لك راسك عرفتي مرافقه مع واحد مقوده عليه. غتشوف تفيق واحد الصباح وتبقاي ديرها. عرفتي شنو تكوني مع شي واحد وطونفي ما قادش عليك، ما قاد حتى على راسو. اول مره كتب شي كومونتير سيري الله يعطيك الصحه كتجي المدام الاخر. شكرا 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 والله. مدفقات. الو tu es disponible? Oui je suis disponible. Tu veux sortir? Ok j'arrive. وعاد ما يدتي لي شاده طاكسي ولا حكا اللي بغاك يجي يهزك من حدا باب داركم. داكوغ اللي بغاك يجي يهزك من حدا باب داركم. il se déplace il vient te récupérer pour un café ولا pour un déjeuner. اللي ما فراسوش حتى حراميات وما فيهش الغدر. عندما avec un grand âge doivent traiter les femmes comme des reines. اللي شوفي اللي ما غاديش يتعامل معاك بحال الماء قليل ما عندك ما ديري به. انتي ما شيتش لك راسك. انتي عاودي كلو كتبوها. انا ما يلا بنات كتبي انا ما شيتش عليا راسي. ما اسكو تو كونسيدير لا فام كوم اون فيكتيم؟ بيان سور كو نو. بيان سور كون ني با فيكتيم. حنا اللي كنجيبو الدل لراسنا، حنا اللي كنقبلوا على النيفو هابط، حنا اللي كنقبلوا على بوزبال اون اسبيرون كو ماشي زبل الوغ زبل زبل. داكوغ. وسمحوا لي على هاد الهضره. اون ني با دي فيكتيم.
حيتاش كيبان لك حقير، كيبان لك سلقوط، كيبان لك حمار، كيبان لك سقرام، كيبان لك فيسيو، كيبان لك فيه الدغل، كيبان لك هادشي كامل، وكتبقاي جالسه كتسناي زعما ما عرفتش بحال ما عرفتش غير يخرج لك منه. كيكه ما فيهاش البيض ما غطلعش، سالينا كيكه ما فيهاش الخميره ما غطلعش، وانت كتسناي الكيكه تجيك لذيذه ما لذيذاش، وغتبزع على راسك تاكل الطرف الاول الطرف الثاني الطرف الثالث، غتجيك التبويعه وغادي يضرك الحال وغتسمي ضيعتي الوقت. يعني هكاك انا ما شادش عليا راسي هكاك يجي انتي عاطيها وقت، وعندك النوع جاي ما مدوش ما محسن ما لابس ما مقطع ضفارو ما مسيري صباطو ما حك سبرديلتو مودكه. من لايف مايا راقصه كتقول لك لاله البنات الزين والتواضع. شكون هادي؟ شكرا شكرا. Bravo, moi je viens de connaître un mec, on voulait se voir, il m'a dit tu viens me récupérer, lol, sachant qu'il habite loin de moi, sachant que c'est la première fois. بعدا في راسكم كاين واحد النوع د الرجاله ناري شدوا في راسكم، غنزيدكم هادو رحموا لي الوالدين ورحموا لي با عليها. وحده قال لها واحد انا داير كسيده جو نو كوندوي با. سيمانه هي كدير تجيب فيه والحرام ما كيعرج ما والو، قمه ديال التحرميات ما يخسرش عليك حتى ليسونس. بغيتيه هو يعطيك وقت تجي تسيرين تهزيه. هاي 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 انا معلومه. Tu sais, Maya, je trouve que tu donnes une mauvaise image des mecs marocains. Tu les diabolises tous et tu penses que le mec doit tout faire. J'ai jamais dit ça. J'ai jamais dit ça. Je n'ai jamais dit que le mec doit tout faire. غير هو من الديبار ما عندكم حتى les critères de base pour nous donner envie de faire شي حاجة ليكم. Vous n'avez pas les critères de base. النيفو عندكم طايح بزاف الدراري. Je parle d'une grande majorité. النيفو طايح. Ce qui fait oui خاصك تطلع النيفو باش نعطيك وقت. Sinon non. وماشي كنهضر عليا انا، كنهضر على بنات البلاد. لا فام ماروكان زادت القدام بزاف، لا فام ماروكان ولات كضرب ديبلومات د الفريع، لا فام ماروكان ولات كضرب دي صالير د الفريع، لا فام ماروكان كتلقاها 25 كون خاسره على راسها اللباس لا فواتور النقا لي بارفان الشعر وتقاد كتشعل. جو بارل دو لا ماجوريتي دي فام ماروكان مهلين في راسهم، هذا نوفيل جينيراسيون 25 كون قنبوله، وانتم باقيين اخويا النيفو ديالكم عيان. ام سو سوري اسمح لي. Je ne généralise pas, mais je parle d'une grande majorité. La femme marocaine, خدمت على راسها، mais la plupart ديال les mecs ما خدموش على راسهم. باقي مقتنع ان الصلعه ديالك جذابه، باقي مقتنع بان ديك الكريشه اللي عندك سي مينيون باسكو سي تا مير كي تو لو دي سو ني با فري. باقي مقتنع بان tu as des problèmes sexuels ou tu as des problèmes de démarrage sexuel، باقي كتقول سي با غراف حكا tu trouveras une solution، وكتلصق ديما الغلط في لا فام الوغ كو الديفو جاي منك ما باغيش تمشي عند الطبيب. هكذا المشاكل جاي من الديبار، ما باغي تجبد فلوس، ما باغي تنشر زين، ما باغي تخدم على الفورما، وإلا مشيتي حتى كان شويه الزين شويه الفورما كتفرعوا لنا قلقوا لراسنا بموا موا موا موا، وكل كان هذيك موا غادي معاه التشتوتات موا موا موا، وزعما انت قافز جامع يدك، ما تعرضوا عرضات مقادين، ما تحطوا فلوس صحاح في لي ريستورون، ما تعرفوا تشريو كادوات د الفريح، ما كتعرفوش تكبروا بلا فام. فين هي النخوه ولا كلاس؟ غادي لو بروميي رونديفو دي معاك في يدك الحمار ان بوكي دو فلور ولا ان بارفان. النخوه وحتى الدريات مدلولات كيلصقوا فيكم نتوما ما دايرينش حتى لو كار ديال هاد لي زيفور هادو. اي سو ني با كيسيون دارجون، ان بوكي دو فلور ما غاديش ياخذ اكثر من 60 درهم، ولكن انت حقير داكشي ما كديرش هادشي. هاي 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 تصار كي دايره. بروميي رونديفو دوزيام رونديفو تجي يدك خاويه ما تلاقيتش به، اسمح ليا. واش انت خاسر على راسك باش تلاقاي به مينيموم واحد 200 درهم؟ هادشي الا ما كنتيش لابسه شي حاجه د لا مارك، ولا ضربه شي مكانه على الاقل ديال واحد 8000 درهم، وضربه بروشيك ب 100 درهم، وضربه المكياج قيمته واحد 200 درهم، هو ما جاي يدي خاويين ليه؟ علاش بارفان قديمه سو ني با كيستيون دو قديم، ولا ما درتيها بحال واحد قال لي جو نيم با اوفرير لي فلور، تما اوفريتي لا لي فلور لا ديامون لا والو، بقى لك حكا نو جيم با لي فلور. جيم با لي فلور. انا جيم لي فلور. يقول لك شي واحد بحال هاد خاينه اللي قال لي انا جيم با لي فلور، قول لي سيدي انا جيم لي فلور.
ما فهمتش. جاي يدك خاويين، اش جاي دير؟ انت عارفه اوكي فين الخوا ولا كلاس؟ فهمتش. ما كتثقيش في علاش ما كتخص بلاتي راه المقر بيان سور اللي مقرص هو اللي كيدوي كيفرش راسو. بزاف تقرصوا في هاد لو لايف، بزاف ديال اشباه الرجال ما عجباتهمش هاد الهضره. جو زوميرد. جا شوفوا دابا تخيلوا معايا انت خاسره على راسك باش تلاقي به، هو جاي طويل. شرحوا لي شنو هي جاي طويل. اش دير؟ ما بقاتش في حازق ولا ما حازقش، حازق غيمشي ياخذ لك اون غوز روج. دار لي فور، كبر بك، دار مجهود وفكر ومشى شرا هذيك وجاتو قاصحه ديك 10 دراهم، وبريت غادي يرجع على رجليه ما عندوش المركوب، ولكن عطاك اهتمام وبين على انه انسان جينيرو، على انه انسان كيفكر بنخوه. Ce n'est pas question de moyens, c'est question de تعامل، كيفاش كيشوفك وكيفاش كيفاش جاي عندك. ميم با ليفور، ميم با ليفور. البنات اللي جاي عندك وما دايرش مجهود، كدوزي 10 دقائق كتنوضي كتقاعدي. من يومنا هذا باقا شي وحده فيكم تجلس نحصل شي وحده فيكم في شي ريستورون في شي قهوه ما مكسلاش حدا شي بوكي دو فلور نتبع. تخيلي نكون داخله لشي ريستورون تبان لي شي وحده جالسه مع شي واحد كيهضر معاه بين برومي رونديفو، ما تكونيش حاطه في الكرسي اللي هذاك صاكك حداه بوكي دو فلور، هاكا نجر لك الشعر حداه وندير لك هضره في راسك المدلوله نوضي تقاعدي. اش جالسه كديري؟ كتعرفي عليه اوكي فين الخوا؟ جاي يدير خاوين، سي اون انسولت. Moi, je trouve que c'est dégradant. J'ai يدك خاوين تلاقى بيا le premier le deuxième rendez-vous. الو. جاي هكا جاي كيقرقب في السوار ديال الطوموبيل الى عنده شي قرقاشه عاجباه. تفو جاي يدك خاويين، ضفارك مقطعينش مزيان، عندك الزغب مكريبي خارج لك من هنا، داك بوشنتوف كله واكل لك صباعك، ندردر لك شي تولال في عنقك ولا حتى ودنيك انت خارج ديت. انت عندك ان ديت، واش ديت عليك نمشي. طيحنا النيفو بزاف البنات والله. انا جي في دي زيرور، جي دوني دو طون ا دي ميك كنبقى كنقول مي ميرد مي جو سوي فول، مي حماره ولا شنو؟ رحت البنات كاين الشوعه. ايوا انت اللي مشيتي عند داك النوع، عندك نهضر على داك النوع اللي ناضيه هكا كدير كتشعل. على اي نتون مايا تيتيز وي شتو سيت سيمانه الياس. مايا if you come to the state العار اجي زوريني ورا ولا نجي ان شاء الله. Jusqu'on peut tolérer qu'un mec ne réponde pas à ton message 2 heures, 4 heures, 2 jours. 4 heures, 2 jours. 2 jours تبلوكا مسحت نمرتو وعطات وقت لشي حد واحد اخر. نيكست. 2 jours. عندك الوقت والله حتى كتضيعوا الوقت وحق الله العظيم. Vous avez du temps à perdre, c'est pas possible. مسالين واش ما عندكم ما يدار. يلا غنقول لكم بون نوي، سيروا تنعسوا، انا غادي ندير لو ماسك ديالي. نوضوا شريو الماسك هاتو تهلاو في لابو ديالكم، عطيوها تشرب شويه الكولاجين، الوجه ناشفه بالفقصه. يلا تشاو، جو فوزام، باي باي.